الجاكيت ده لونه لطيف واعتقد برضو يمشي مع الناس اللي بتحب الحاجات الكتيره اللي هي تليق مع كذا حاجه. ده جاكيت جبردين، بصوا من جوه عامل ازاي. بصوا يا جماعه الكاتيجوري بتاع البنطلونات الجينز كبير ازاي. طبعا الناس اللي بتحب اسود بقى ايه هتصرخ دلوقتي. يا مساء الفل. طبعا رمضان قرب يخلص وداخلين على تاني اهم سيزون في السنه كلها لللبس بعد بلاك فرايداي طبعا، اللي هو موسم العيد. انا بقى لي فتره عايز اعمل فلوجز او شوبينج فلوجز، اتكلم على الحاجات اللي موجوده والحاجات اللي نازل عليها اوفرز فعلا، اللي يعتبر صفقات وايه اللي ما يعتبرش صفقات وهكذا. طبعا في براندز كتيره قوي دلوقتي موجوده في السوق، فاللي قررت اعمله ان احنا هنعمل سلسله فيديوهات. كل فيديو هيكون بيتكلم على براند محدد، هوريكم بقى الشوبينج اكسبيرينس بتاعته، هوريكم الحاجات اللي عجباني عنده، لو في حاجات هشتريها او في حاجات ما عجبتنيش هقول برضو. شوف التجربه دي هتعجبكم ولا لا، وطبعا قولي في الكومنتس الفكره نفسها عجباكم ولا لا عشان نكررها بعد كده في المستقبل ولا لا، ان فعلا في براندز كتير. طبعا انا بقالي نص ساعه بمشي عشان مش متعود ان انا اصور وانا ماشي، فتلاقوني بنهج شويه بس ما علينا. فالمهم احنا دلوقتي هنروح المول. اول براند هنروحه في السلسله دي هو كوب، اعتقد اغلبكم عارفه، انا اتكلمت عنه كذا مره بس ما عملتش فلوج بقى داخل الستور نفسه قبل كده. فهنروح دلوقتي على المول وخلينا نشوف ايه اللي هيحصل. احنا وصلنا المول. طبعا انا بختار وقت بدري جدا ان انا اعمل فيه الشوبينج، يعني ممكن مثلا 10 11 زي ما المحلات تفتح، خصوصا في الوقت ده عشان الزحمه. بالمناسبه في ارابيرا بلازا هو ده اقرب فرع الكوب، يعني سنس ان ده اول براند انا اخترته في السلسله. فيعني هوريكم كده لما نوصل المكان من بره عامل ازاي، ونخش بقى نشوف الدنيا ايه اللي هيحصل له. وصلنا كوب، هو موجود في ستور اسمه فاشن افنيو. ده يعتبر هاب للفاشن براندز اكتر من فاشن براند، بس اعتقد اكبر براند واخد مساحه فيه هو كوب. انا جيته مرتين قبل كده، كان مره في الصيف ومره العيد اللي فات. المسج برضه اللي جات لي على الموبايل ان هو في بنطلونات وفي حاجات الصيفي كمان نزلت، هنشوفها كمان شويه. اخر مره لما جيت المره اللي فاتت الستور هم كانوا عاملين سيكشن صغير كده للبنطلونات. المره دي انا اول ما دخلت شايف السيكشن اللي قدامي ده، وشايف سيكشن كبير جدا قدام للبنطلونات الجينز، فحاسس ان موضوع البنطلونات عندهم اتطور جامد. يعني مثلا لو بصينا هنا، يعني انا عاجبني قوي تدرج الالوان اللي هنا ده. يعني مثلا لو بصينا على البنطلون ده بنطلون سليم. الناس اللي لسه بتلبس بنطلونات سليم ممكن تبقى مهتمه بالدرجه دي. طبعا الكات بتاعته الجينز كات، اللي هي مش الفرنش كات اللي هي بتبقى كده، لا دي جينز كات. القوام بتاعته كلها لطيفه. طبعا معين اوفرز بقى تقريبا ب 1000 جنيه البنطلون، اعتقد يعني في الوقت اللي احنا فيه ده 1000 جنيه كويسه. الجزء الشتوي بقى اللي موجود ده اللي يعتبر يعني صفقه دلوقتي. مثلا الجاكيت السويد ده لفت نظري وانا داخل الستور، اللون بتاعه حلو، الماتيريال زي ما انتم شايفين. تعالوا كده نبص عليها، الماتيريال لطيفه جدا، اعتقد في اللبس برضه هيبقى حلو. برضه من الحاجات اللطيفه اللي انا خدت بالي منها دلوقتي الجاكيت اللطيف ده. انتوا زي ما شايفين بحب الالوان البيج بدرجاتها او البني، ده برضه حلو. الجاكيت ده لونه لطيف واعتقد برضه يمشي مع الناس اللي بتحب الحاجات الكتيره اللي هي تليق مع كذا حاجه. الخامه بتاعته يعني غريبه شويه، مش عارف دي خامه ايه، بس هي ولا قطن قوي ولا حاجه شموع قوي، او حاجه ميكس كده بلندد مع الاثنين. يعني اعتقد ده برضه في اللبس هيبقى حلو. طبعا بقى في منه اكتر من لون، يعني مثلا الرصاصي ده اعتقد برضه هيبقى لطيف، وده لون ثالث ممكن ده بقى اقلهم بالنسبه لي. يعني احسن واحد فيهم اللون ده بالنسبه لي احسن واحد، بعد كده ممكن الجراي، بعد كده ممكن الاوف وايت ده. انا اول مره بصراحه اشوف عندهم جاكيت جلد كده شكله لطيف. الخامه بتاعته طبعا ما اظنش ان هو جلد طبيعي، بس ايه تعالوا كده نشوف هو جلد طبيعي. لا هو مش جلد طبيعي طبعا، بس هو يعني مش بيلمع كده زي اللمعه بتاعت الجلد الصناعي. فهو البادجت بتاعته مش هتبقى كبيره في الجاكيت الجلد. اعتقد انه هيجيبه مش هيبان عليه ان هو مش جلد طبيعي. والله يعني عايز اقول لكم المكان معرفش دي ميزه ولا ايه، بس مكان مليان حاجات. يعني بصوا ده مثلا، بصوا الماتيريال دي احنا ما صورناهاش اصلا. بصوا الماتيريال دي عامله ازاي، حلوه جدا. الهودي ده برضو شكله جديد وخفيف مش تقيل قوي. واللاين برضو بتاع الجاكيتس ده جاكيت جبردين، اعتقد ان هو لا تقيل مش خفيف. بصوا من جوه عامل ازاي، هو بصراحه نضيف، يعني الخامه بتاعته نضيفه. بصوا التفاصيل بقى بتاعته عامله ازاي من هنا،
من هنا في قوت، يعني قايم بصراحه. من جوه البطانه نفسها بصوا عامله ازاي، شكلها لطيف قوي. الناس بقى اللي بتحب الجاكيتات البامب، انا بحب الحاجات الخفيفه، ما بحبش الحاجات التقيله، يعني ده بالنسبه لي خفيف جدا وحلو. هنا برضو الجزء ده والله الحاجات، بصوا هما يعني بالترتيب كده، البنطلونات الحاجات الشتوي، بعد كده الحاجات الصيفي. الحاجات الصيفي مش كلها نزلت، بس الحاجات اللي نزلت لغايه دلوقتي حلوه. السويتشيرت ده برضو لطيف، الخامه بتاعته. هما بصوا يعني الطباعات هما كانهم بيستعرضوا ان هما جامدين في الطباعه. البتاع ده يعني نص ووشد كده، شكله لطيف. في منه برضو برنت تانية، البرنت دي برضو لطيفه. بعدين عجبني بقى البراندنج اللي هم عاملينه على كل ايتم، في حاجات مختلفه، في حاجات عليها الحاجات دي، في حاجات تانية عليها الحاجات اللي هي بتاعت البنطلون الجينز عليها جلد وهكذا. جاكيت البامب التقيل انا عارف ان في ناس بتحبه برضو، ده يعني ده بالنسبه لي احسن واحد لحد دلوقتي انا شايفه هنا. عارف انه ابيض وعارف انه لونه فاتح وممكن يتبهدل، بس هو شكله حلو، فده برضه هنقيسه. في منه الغامق، في منه الاسود، بس انا عاجبني برضه الابيض اكتر، فهنقيس الابيض وهنشوف بقى الحاجات دي كلها ايه ظروفها. تعالى بقى نروح للبنطلونات الجينز. بصوا يا جماعه الكاتيجوري بتاع البنطلونات الجينز كبير ازاي، يعني تقريبا كل البنطلونات الجينز اللي ممكن حد يتخيلها هتلاقيها هنا. يعني هنا مثلا ده موجود للسليم، هنا الحاجات الستريت، وقدام الحاجات اللي هي اللي في النص اللي هي الريجولار فيت. الوان بقى كتير، يعني مثلا ده لفت نظري جدا اللون بتاعه والفيت. بصوا الفيت بتاعته، الليج بتاعته وايد ليج تعتبر، واللون بتاعه حلو، يعني الغسله بتاعته لطيفه. وطبعا بقى الحاجات اللي قلت عليها البراندنج اللي من ورا والحاجات دي شكلها لطيفه قوي. هم مهتمين بصراحه، الحاجات دي مكلفه خلي بالكم، يعني ما تحسبوهاش ان هي ورقه وخلاص، بس الحاجات دي على الايتم دي مثلا هنا وهنا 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 وهنا، فلا يعني ده يدل على اهتمام بالتفاصيل دي. لان الحاجات دي كده كده اللي بيجيبها بيرميها اول ما بيمسك البنطلون، بس هي بتفرق ان انت بتحس ان البنطلون في ايدك كده قيم. يعني الحاجات اللي برضو اللطيفه ان انا جات لي SMS من كام يوم ان هم نزلوا الصيفي، ودول تقريبا يعتبروا اول حد يبعت لي ان الصيفي نزل. دي فرصة برضو ان احنا نشوف الحاجات الصيفي السنة دي عاملة ازاي. بص ده كده تيشيرت اللطيف ده، هم عاملين منه البرنت دي لطيفة جدا. طبعا الناس اللي بتحب اسود بقى ايه هتصرخ دلوقتي، حلوه جدا، التفاصيل بتاعتها لطيفه. عاملين بقى منها كذا لون، الالوان بتاعتها حلوه برضو. بس اللي عاجبني فيها بقى ان التكست اللي ورا الفونت بتاعه كبير وعريض. الفيت نفسها هنشوف في اللبس طبعا هتبقى عامله ازاي. في حته لفتت نظري اول ما دخلنا الستور هنا، ايوه انا احب الحاجات دي قوي بقى. بصوا الوايت تي ده، التطريز اللي فيه عامل ازاي، اللون حلو والتطريز متقن الى حد كبير، يعني 90% مثلا شكله حلو. برضه هنشوف اللبس ده هيبقى عامل ازاي. والله في برضه حاجات لطيفه عندهم، يعني هم بيستعرضوا غالبا قوتهم في التطريز وفي الطباعه في الحاجات دي. بص الحاجات دي، يعني التيشيرت ده القطه دي قويه جدا، مش شكلها عامل ازاي. دي برضو في اللبس شكلها هيبقى حلو. هو في اوبشنز كتير بصراحه، يعني في هم لسه طبعا الصيفي ما نزلوش كله مره واحده، هم نزلوا اول جزء، الجزء الثاني والثالث وهكذا. البنطلون ده برضو من البنطلونات اللي انا يعني اخر مره برضو قستها جبت منه واحد. بصوا يا جماعه بنطلون واسع جدا لتحت، مليان جيوب، وطبعا اللون ده اي لون في الدنيا هيليق عليه، اسود بقى ابيض اي لون، يعني اي لون حرفيا لو حطيت قدامه اللون ده حتى هيليق عليه. لو حطيت قدامه طبعا الاسود هيليق عليه وهكذا بقى. فالبنطلون ده فظيع، والفكره ان هو انا حتى لابس نفس اللون تقريبا. الفكره ان الوسع ده بيخليه يبقى مناسب جدا على كل الفيتس كمان. طبعا قولي في الكومنتس الفكره نفسها عجباكم ولا لا، عشان نكررها بعد كده في المستقبل ولا لا، ان فعلا في براندز كتير